السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موضوع فيديو اليوم هو تلفاز سامسونج 32 بوصة LCD به مشكل سأشغله الآن. إذا مشكل هذا التلفاز الصوت موجود، إضاءة الخلفية لا تشتعل، والصورة إن دققنا سوف نجد بأن موجودة صورة. إذا لو قمنا باستعمال الكشاف لاحظوا في الشاشة ظاهر البيانات في الشاشة. هي تتحرك. إذا هذا هو مشكل التلفاز. هذا يعطينا فكرة أصدقائي على أن المشكل فهو مشكل إضاءة باكلايت. الآن سأقوم بفتحه ونكتشف. تابعوا. هذا هو شكل التلفاز من الداخل. أول شيء سوف أقوم به الآن، بما أن التلفاز LCD علي بالتأكد من الباور سبلاي والانفرتر، وسوف أقوم بعملية بسيطة وهي بإزالة هذا الكابل الذي يربط المذربورد مع الباور سبلاي. الباور سبلاي في هذه اللحظة عند توصيلها بالكهرباء سوف تكون في وضع أون، في وضع أوبن، وحتى الانفرتر أيضا. إذن عند توصيلنا للكهرباء إن كان كل شيء جيد سوف تظهر لنا إضاءة. بسم الله. كما تلاحظون لا توجد إضاءة. إذن المشكلة الآن منحصر بين الباور سبلاي والانفرتر. وللإشارة الانفرتر في هذا التلفاز جاء مقسم إلى قسمين. قسم التقطيع والأوسيليتر المذبذب جاءوا مدموجين في هذا الباور سبلاي، والمحولات للانفرتر ها هما جاءوا هنا في هذا البوردة. وللإشارة الإصدارات الحديثة لتلفزيونات LCD عند فصلها عن المذربورد، الباور سبلاي فصلها عن المذربورد تكون في وضع اوبن، وحتى اصدارات LOD. عندما اقول اصدارات LCD الحديثة في عهدها، في عصرها، ليس الان، لان الان الشركات لا تصنع LCD. اذا سوف ازيل هذا الباور سبلاي من مكانها واقوم بفحصها فحص تام لنتاكد. إذا هذه بوردة الباور سبلاي مدموج فيها أيضا دائرة تقطيع الانفرتر. دائرة التقطيع للانفرتر هي هذه، مكونة من 2 من الموسفيت هادو، ودائرة التذبذب لوسيليتر هذا الاي سي. لاحظوا هنا يوجد مقاومات يظهر على أنهم محترقين هادو، وأيضا هذا الترانزستور، وبلا شك سوف يكون حتى هذه 2 من الموسفيت تالفين. إذا نأخذ المالتيمتر نفحصها. إذا هذا الموسفيت لا يعطي أي قراءة. إذا قلبت هكذا أعطى قراءة واختفت. هذا الموسفيت بلا شك تالف. هذا أيضا لاحظوا هذا يعطي جرس. هذا يعطي جرس. إذن هذا تالف. وهذا هو الفيوز. لاحظوا جيد. لو احترق الفيوز لما احترقوا هاد المكونات SMD هادو المقاومات والترانزستور. لو احترق الموسفيت مباشرة احترق مع الفيوز لما احترقوا هاد المكونات، ولكن مع الأسف الفيوز بقي شغال. وللإشارة دائرة تقطيع الانفرتر تأخذ الجهد من المكثف الرئيسي للباور سبلاي. لاحظوا دائرة التقطيع جاءت في الحار، هنا هذا الخط، هذا الحار وهذا البارد. ودائرة المذبذب جاءت في البارد. وهذا لحسن الحظ، لأن لو كان المذبذب جاء في الحار أيضا سوف يتلف حتى هو. حسن الحظ يوجد المذبذب في البارد ودائرة التقطيع في الحار، والذي يربط بينهم هو هذا الدرايفر. هذا يوجد هذا الدرايفر كمحول صغير به ملف ثانوي وملف ابتدائي موجود بين البارد والحار. إذن عندما احترق هذا الموسفيت
هذا المذبذب سوف يكون سالم لأنه ليس متصل اتصال مباشر مع المصفت. فهمتم؟ فهذا أمر جيد في هذا الباور سبلاي. أكيد هذا المذبذب سوف يكون يعني جيد. الآن ما سوف أقوم به هو معرفة قيم هذه المقاومات المحترقة وهذا الترانزستور. المقاومات سوف نعرف قيمتهم بكل سهولة، وهي لاحظوا يوجد هنا مقاومات أيضا فهما نفس هذه المقاومات، نفس هذه القيم، هذه القيمة. المقاومات والترانزستورات وهذا الدايود هنا الموجود نفسه نفس هذا الدايود وهذا الترانزستور وهذه المقاومات نفسهم. إذن سوف ننقل أو نعرف قيمة هذه المقاومات من هذه المقاومات هنا التي تظهر يعني سالمة، وكذلك الترانزستور. إذن هذا ما سوف أقوم به، تابعوا. إذن كما تلاحظون هذه المقاومات كيف أصبحوا، هذا الترانزستور أيضا. وكما قلت فمن السهل يعني تحديد قيمة هذه المقاومات أو أرقام هذا الترانزستور، فقط علينا بالمقارنة. لاحظوا مثلا هذا الترانزستور نفسه هو هذا رقمه هو WC3G. هذا الدايود هذا MU8، حتى نفس هذا MU8. مثلا هذه المقاومة هنا لاحظوا مكتوب 271، هذه نفسها سوف نجدها هي هذه. لاحظوا هذه فهي معطوبة محترقة 104، نفس هذه نجد هنا 104. هذه المقاومة نفسها سوف نجدها حتى هي. هذا المصفت لاحظوا رقمه هو 5N52U، أيضا هذا 5N52U. إذن بعد تحديد المكونات يعني تحديد أرقامهم وقيمهم سوف أقوم الآن باستبدالهم. الآن سوف أقوم بإزالة كل هذه المكونات الإلكترونية، وقبلها علي بأخذ صورة تكون واضحة لكي تكون مرجع يعني نعتمد عليه عندما نركب القطع الجديدة. الآن سوف أقوم بتركيب المكونات الجديدة، وكما لاحظتم يعني أزلت المكونات القديمة يعني بهذه الطريقة، لأن هذه البوردة عن تجربة يعني باستعمال للهوت اير يعني تنتفخ، يعني مرارا وتكرارا. أنا أشتغل في هذا النوع من هذا الباور سبلاي لهذا التلفاز سامسونج، حساسة بالهوت اير أصدقائي عن تجربة، ولهذا استعملت هذه الطريقة وهي أسرع أصدقائي. الآن سأقوم بتركيب المكونات الجديدة، تابعوا. جيد جدا. الآن سأركب المصفت.
إذا كل المكونات الآن قد تم تركيبها بشكل جيد، ولكن قبل التجريب علي أن أقوم بفحص هذه المكتفين هادو. فبعض الأحيان أصدقائي هما يكونان سبب المشكل، أحدهما يكون به خلل وبالتالي يحترق المصفط ويتسبب في هذه الفوضى كلها. إذن هادو هما الاثنان نفس القيمة، واحد كيلو فولت 221 ك، أي 220 بيكو فاراد هذا، وهذا أيضا نفس القيمة، قيمتهم 220 بيكو فاراد. إذا أعطاني هذا حوالي يعني 217 بيكو فاراد. هذا ثاني، هذا 212 213. المفروض أن يعطيني 220 بيكو فاراد. هادو أعتقد بأنهم ضعيفين أصدقائي. رأيتم؟ خذ الثاني أيضا 215. لا أعلم هل الجهاز غير دقيق أم هما ضعيفين، ولكن من هذا كله سوف أستبدل وسوف أتي باثنان مثلهم وأقارن، ربما يكونون ضعيفين ويتسببون لنا في مشكل، يعني نركب الباور سبلاي في الكهرباء وتحترق هذه المكونات. إذا من نتأكد. تابعوا أصدقائي. لقد أحضرت مكتف يعني بنفس القيمة، سوف نعمل له فحص. إذا لاحظوا أعطاني يعني نفس قيمة هادو. إذا الجهاز يعني ليس دقيق 100%. أعيد مرة أخرى، لاحظوا 215 يعني نفس هادو. نأخذ واحد من هادو. رأيتم؟ إذا نستنتج من هذا بأن هذه المكتفات فهما جيدين. سأركبهم مكانهم ونجرب أصدقائي، وإن شاء الله يكون خير. كما رأيتم يعني العناء في تركيب هذه المكونات، والنتيجة إن شاء الله يكون خير. دائما أقولها، نتوكل على الله. الآن سأوصل الكهرباء. بسم الله. هذه أول تجربة أصدقائي. إذا كما تلاحظون الآن الإضاءة هي موجودة. رأيتم؟ إذا لنلقي بنظرة على التلفاز. إذا كما تلاحظون ها هي، الآن التلفاز شغال بشكل جيد. إذا كما تلاحظون أصدقائي، الآن نأتي لنهاية الفيديو. إذا أعجبك الفيديو وفادك لا تبخل علي بلايك، وإلى الفيديو المقبل. مع السلامة.